وهنايا البنات كيما راكم تشوفوا جيت للبحر، هو البحر تاعنا تاع بوسكي. وين première toujours نقعد فيه parce que قريب l'auto تاعنا وكاع، malgré كان خاسر وكاع كنت جاية نعوم هكا ولقيتو خاسر مكانش ندخل، يعني قعدت بصح هكاك. ومع التالي خبطتها بغطسة، والله يا البنات ما خليتها في قلبي. شوفوا كي قلت الاكتئاب عفوا، القطة بدلوا خرجوا، ما تقعدوش في البلاصة، يعني الاكتئاب ولا اي حاجة ولا القطة راها جزء من حياتنا، لازم الانسان يبدل يفاجئ روحه باش النفسية تاعو تتعدل وكلش. والله العظيم كان الجو هنا يهبل وكاع انا نبغي هكا، ما كانتش كاينه الشمس، انا تصورت هكا ودرت des souvenirs وكاع. وهنايا les filles كيما راكم تشوفوا دخلت الكوزينة، الصراحة الشمس تاع اوت واعرة واعرة واعرة. دخلت ندير tisane مع النوخه، هذيك اللي في ديك العلبة يعني الموف، درت مغرف تاع النوخه وزدت لها شوية tisane. انا tisane مولفه نشري تاع ال paquet، mais ما لقيتش، درت عود تاع الميزان وخليتها تغلي مع النوخه، ودركا نقرع لها باش نصفيها، ودركا نشرب فيها. هذه هي الشيره تنحي لي الشمس علامة. وهنايا les filles دخلت الكوزينة كيما شفتوا الطاجين، وريت لكم ماما درت شوربة للعشاء، وانا غادي ندير بيتزا. هنايا عادي المقادير، هاي الفارينه كيما تشوفوا، الملح ندير مغرف كبيرة، مغرف صغيرة عفوا، ومغرف كبيرة تاع خمارة تاع خبز، وبيضه، وربع كاس زيت، وفنجان تاع حليب، كاس تاع حليب يعني تاع الزجاج تاعي تعبر به ام وليد تكسر لي نعبر بهذاك. والتزيين bien sûr اختياري كما شفتوا في العنوان. حبيباتي امامكم، كنت غايبة على القناة بزاف parce que انا هذه قناة malgré tout مش كبيرة بزاف، يعني عادية مع المتتبعات تاعي فرحانة بهم وكلش، وبعض الناس حاسديني عليها، واه حاسديني عليها، حاسبين اليوتيوب يخلصني، يلقاوني اليوتيوب شحال يخلصك، راكي داخلتها غير pâtisseries، راكي داخلتها غير منا، راكي شابعه دراهم، واش هذا؟ اعوذ بالله، كيما قال لك ربي بعد ما علينا. لا علينا، مش باغي نكسر راسي بيكم. انا بعت عليكم s'il te plaît خطوني، ولا يقولوا اليوتيوب تخلصها راه دير pub بالدراهم. انا اليوتيوب دورو ما نديش منه، انا نبغي اليوتيوب وانا دخلت له وانا بغيت نتصور به، وانا يعني نبغي اليوتيوب نشارك يومياتي مع اللي يبغوني bien sûr. اللي ما نعجبهش يخرج من قناتي باختصار، ديزابونيني، يبلوكيني، هذه هي. وكاين مشكلة هنايا، كاع اخباري اللي نطرحها في اليوتيوب عندهم، وباش يدير لك هكا تعليق ولا على محتوى الفيديو والو والو، السم يقطر منهم، يكون يسيبك الضحكة ما تضحكيش. وهنايا خلينا منهم. وهنايا حبوباتي درت البيتزا، في عجينة الحليب، الزيت، البيضة، الخميرة، الملح، السكر، كلش. غادي نخلطهم، عادي، ومن بعد هاك نزيد الفارينة ونبدا نعجن. وهذه هي يعني. الصراحة هذه المدة ريحت روحي علامة، رحت البحر لاخرت. في الفيديوهات القادمة ان شاء الله تاني كاين جديد، كاش خارجة كنشارك معاكم، كاش مناسبة bien sûr. ميرسي كاع حباباتي اللي يبغوني واللي دعموني، نقول لكم ربي يحفظكم الشيرات، وحده بوحده، جميع وحده خلت لي تعليق حلو وكلمة طيبة، نقول لك شكرا حبيبتي من القلب، عن جد شكرا شكرا جزيلا. هنا هذه الشيرات كما راكم تشوفوا امامكم، يعني الصورة توضح. راني نفرغ في الفرينة، خلطت هنا كمرحلة اولى بال fouet، après نبدا نزيد غير بالمغرف ونعجن بيدي عادي حتى نتحصل على عجينه طرية متماسكة. تامنوا شفتوا داك الفيديو تاع المرة اللي فاتت اللي تفرجتوه راه في قناتي تاع نهار اللي رحت لرزي وانا وصاحبتي حنا السوناتراك، صاحبتي قارية محاسبه والعمل تاعها الدراسة تاعها طلب منها دير يعني تربص stage في السوناتراك، رحت معاها عادي، رحت معاها رفيق احنا صحابات ذي تفيد ذي. في ذاك الفيديو ردوني نخدم كاع، انا نخدم نعطيكم الدراهم، واحد ما عطانيش، انا تاني واحد ما نعطيش. الحزب اللي تعلموه كاع العرب ياو كيما قال لك انا كم حايطين بينا، كانوا يستعبروا ويحسبوا ويلاخروا كاع، الله يبعدهم علينا. ثاني شفت الفيديو تاع فاطمة ام ساره مسكينه دخلت سكنتها جديدة ما طلقوهاش، اودي العرب صعاب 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 صعاب. هنا شفتوا العجينة الشيرات اليكو تاني خبزه غادي نشاركها معكم، الاولى طابت وهذه تاعي الزوجة درتها في دار بلان، نقعد الاخر نعسها لكم. هنا نوريكم كيفاش غادي نزوق هذه الفلفله مقطعه مشوية، زيتون bien sûr، ال fromage frigidaire، وهذه la sauce، ودرت بيضة مغليه سكرفتها. هنايا درت la sauce، زيتون، فلفل، فرماج تاع حب وتاع الاخر مرابي عادي و c'est bon يعني. وهنا كي طابت درت عليها كي يقولوا له البيض مغلي، كنت درتها عليها خرج علامة، خاص كنت باغيتها شتا عند وحده شاويه درت عليها البيض مغلي وقلت علاش لا ندير عليها. وهناني قاعدة ناكل وبين نتعشاها voilà. نقول لكم ميرسي كاع اللي خلى لي كلمة حلوة، وشكرا جزيلا من القلب.